عسلامة الكل. سنين باش نبداو أول بروجرام تاع الباك، باك انفورماتيك بالطبيعة. عسلامة، مرحبا بكم. باش نبدا نحكي معناتها حاجات سامبل ماهيش صعيبة، ما تفاجئوش. ربي لاباس، ان شاء الله ربي ينجحكم. داكور، باهي عندنا شابيتر هو لونجسترومون والفيشي. بالطبيعة منوش نبداو باللونجسترومون، نبداو نحكيو عليها معناتها بالكدا خاطر هي بلوز او موان ساهلة، وبعد نتعداو لي فيشي. كان زادتنا الحصه نتاع اليوم ان شاء الله معناتها بالطبيعه نعملوا كور، نعملوا ابليكاسيون خفيفي باش نفهموا بها معناتها انجسترومون، وندخلوا في النوسيون تاع لي فيشي ان شاء الله. الوغ لوبجيكتيف نتاع الشابيتر هذا نعرفوا واش معناتها انجسترومون. اون فا ديفينير لي فيشي éléments d'accès على لي فيشي. اون فا ميتر ا بروفيل لي ستركتور d'enregistrement et les fichiers pour résoudre des problèmes. خاطر نعرفوا تويك احنا تويك نيفو باك، دونك باش نقدموا في النيفو نتاعنا. معناتها مش نخدموا كيما قبل تروازيام، مش كيما باك سيونس، مش كيما باك مات، معناتها حاجات قويين وحاجات باهيين ومزيانين باش تشيخوا عليهم. باهي كيما رينا كوم انا فيو اون دوزيام اني تروازيام اني، لي دوني peuvent être une constante une variable ولا ان تابلو. حتى تويك اي واحد يقول له شنو هي تيب نتاع دوني، يقول له تنجم تكون كونستانت ولا فاريابل ولا تنجم تكون تابلو. برشا انواع معناتها برشا فاريابلوات دو ميم تيب في نفس ستركتور. الوغ معناتها احنا مثلا كيف نكتبوا اي حاجه، نكتبوا بروجرام باسكال عملناول تابلو ولا اي حاجه، يسوفي نكزيكوتيو يتشارجا. معناتها نبداو ناخذو نورمال. معناتها السؤال نتاعنا شنو؟ معناتها اسكو لي دوني هذوك اسكو يتسجلوا ولا يقعدوا في البي سي نتاعنا؟ بون ريبونس هي بالطبيعه باش يكونوا تمبورير، خاطر دوب ما انت تنحي ليكزيكسيون معناتها لي دوني كلهم باش يتفاسخوا يمشيو، خاطر محطوطين في الرام، ماهوش مصوبين في الميموار بيرمانونت نتاع البي سي نتاعنا. شنو هي الحل بعد؟ الحل هو لونجسترومون. معناتها انت لونجسترومون علاش باش نستحقوهم؟ باش نعرفوا علاش، ومن بعد نستعملوا لي فيشي. لي فيشي باش يوري لي دوني نتاعنا يتسجلوا، معناتها نجموا نكسيديو لهم في اي وقت واي زمان، وحتى كان البروجرام عباه تنجم تدخل وتموديفي فيه كيما تحب انت. الوغ نبداو من الاول. Un établissement scolaire utilise une application informatique pour saisir, manipuler et mémoriser les informations concernant ses élèves. سهلة برشا. به عندنا ايكول عندها سيغتان نومبر تاع تلامذة، عندهم برشا ديزانفورماسيون بالطبيعة، يكون النومبر نتاعو، الاسم، اللقب، الموين نتاعو، اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك شنو هي الحل باش الوحدة نتاعهم معناتها ينجموا يسجلوا المعلومات هذوما الكل؟ هي سهلة، يحطوا النومر والاسم وكذا ويحطهم في وسط تابلو. Bon, bien sûr, cette proposition a plusieurs anomalies. D'abord, elle nécessite beaucoup d'espace mémoire, qui est plus coûteux. معناتها باش نستعملوا برشا ميموار باش تعبي البي سي نتاعنا في حاجات فارغة على الآخر. De plus, à chaque modification dans un tableau doit suivre obligatoirement par modification tous les tableaux pour assurer la cohérence des informations. Bien sûr, انت كي باش تجي تبدل في التابلو نتاع النوم، باش تزيد تابلو، باش تزيد ستوديون اخر، بالطبيعه باش تقعد تبدل في التابلو الكل اللي كماش تاخذ لك برشا وقت، وساعات تنجم تنسى ما تزيدش في التابلو، دونك شو يكون عندك انفورماسيون ناقصين. شنو هي السوليسيون؟ alors pour cela on va utiliser une nouvelle structure هي plus facile، نجم نحطوا فيها beaucoup de types معناتها de données. معناتها تنجم لونجسترومون مش كيما التابلو خاطر لازم نحط فيه كان عندنا يا تابلو دون مثلا تابلو دونتي، تابلو دو شان دو كاركتير، تابلو دو ريال، معناتها نحط فيه كان تيب واحد. او مثلا كيما في الكام تاع هنا باش نحطو اونتي وشان اخرى نزيدوهم الريال تاع الموين. هل عندك برشا حسرة؟ الو اوكي باهي نرجع نكمل. الوغ قلنا انه l'enregistrement ماهوش كيما التابلو. l'enregistrement هو تيب جديد نتاع دوني اللي نجم نحطو فيه بليزيور فاريابل دو ديفيرون تيب، مش كيما التابلو. يعني خاطر شي التابلو نحطو فيه كان
عندنا يا تابلو دونتي يا تابلو دو ريال ولا دو شين دو كاركتير ولا دو كاركتير. الوغ شنو هي الحل؟ جبنا لونجسترومون. لونجسترومون فا ريبريزونتي كيما نشوفوا هنا، تنجم تحط فيه النيميرو والنون والبرينون والاسكو ماسكولين ولا فيمينا والموين. الوغ هذوما الكل شنو نحطوهم في يتسميو او. او موجود فيها هذوما الحاجات هذوما الكل اللي نقدموا بلو جينيرال. معناتها لونجسترومون يجب نحطوا فيه قد ما نحبوا احنا من لي شون تاعنا، اما كل شون لازم نحطوا في شنو التيب نتاعو. دونك اون بلو جينيرال عندنا شون ا في عنده تيب ا، شون دو تيب دو. دونك معناتها ماهيش اوبليغاسيون انك لازم عندك ميم تيب دو دوني، لازم تحط فيه اللي تحب عليه انت. باهي si nous voulons établir par exemple une structure comportant en même temps des informations alphanumériques, nous devons créer un nouveau type qui permet de les regrouper. Le type est d'ailleurs un enregistrement qui va regrouper tous ces types de données. نقدموا définition d'enregistrement. Enregistrement ou article record في Pascal بالanglais est un type de données structuré défini par l'utilisateur, permet de regrouper un nombre fini de données. هما اللي شون تاعنا لي ديفيرون تيب كيما كنت نحكي قبيله سو ان كوما، معناتها عندهم اسم. معناتها كيما نقولوا احنا قبيله مثلا عندنا كيما نكون نحكيو عندنا هنا عندنا النون والنيميرو والبرينون ولا فيمينا ولا ماسكولين والموين نتاعو نحطوهم في وسط انجسترومون نسميوه إليف. يعني إليف شنو فيه؟ إليف فيه النيميرو فيه النون والبرينون ولي زانفورماسيون تاع l'étudiant الكل. Contrairement au tableau que ne permet de regrouper que les éléments de même type. Les enregistrements nous permettent de combiner différents types de données. كيما قلت نحكي التابلو ما نجم نحطوا فيه كان تيب واحد بركه نتاع دوني. هنا لونجسترومون يحل لنا المشكله هذه، والناس الكل تنجم تحط اي تيب دو دوني تحب عليه باش ما يصعب عليه حتى بروبليم من هنا وغا ايضا. دي الديكلاراسيون سهله برشا. احنا باش نديكلاريو تيب جديد، دونك نحطوا نوفو تيب اسمه élève enregistrement A B C اللي تحب عليه ايجال enregistrement. هنا حاطين انه مثلا اعطينا الاسم اعطينيه سميناه enregistrement. هنا لي شون عندنا شون 1 2 و 3. هنا دونك عندنا شون 1 و 2 و 3 حتى للاخر قداش نحبوا احنا من شون. دونك لازم يسيفي تحط اسم الشون دو بوان التيب نتاعو، بعد نحطو في الاخر فان نون تيب. باهي اش معنى الكلام هذايا؟ نجيو نحطو يعني نحطو نون تاع تيب ايكال نون تيب جديد نتاعنا ايكال انجسترومون، نحطو لي شون اللي نحبوا عليهم الكل قدام كل شون التيب دو بوان التيب نتاعو ونسكرو على رواحنا. التيب ديو ساهل برشا، نحطو اسم الفاريابل نتاعنا، التيب نتاعها هو النون تاع التيب اللي حاطينه الفوق. كانوا élève نعطي نحطو مثلا او التيب نتاعو élève ورول ان انجسترومون بور تيل تيل ايشوز. هنا مثلا في ليكزامبل نتاعنا مثلا نسميو نحطو élève égale enregistrement. شون ا اللي هو باش يكون مثلا نيميرو، مثلا احنا هنا شنو باش نعملو مثلا الكون تاعنا élève égale enregistrement. شون ا هنا باش نحطو نيميرو دو بوان entier نعطو نون باش يكون دو بوان chaîne de caractères etc. في الاخر نحطو فان élève. في التديو نتاعنا شي نحطو في الأوبجي نحطو مثلا او، هنا نحطو او وهنا نحطو élève وهنا نحطو enregistrement pour une école. هذايا مثلا اكزامبل صغير معناها. باهي هذايا في الستركتور كيفاش نديفينيو l'enregistrement ساهل برشا. الوغ نكملو في باسكال شي نحطو تايب نون تاع تيب ايكال ريكورد. كيما قلنا قبيله نقولو enregistrement والا ريكورد. شون 1 2 بوان
تيب 1 شون دو تيب 2 كيما تدي انت بالضبط. في الاخر نحطوا ان بعد الفاليو نتاعنا دو بوان هو الاسم نتاع النوع اللي عطيناه للريجسترومون. مثلا كان في الكام نتاعنا شنو نجم نحطوا؟ مثلا كاش نحطوا في نفس الاكزامبل نتاعنا احنا. دونك ستوري تايب نعطوا élève égale record num de point integer سامحوني nom de point string الآخرين نكملوهم واحد يكملوا and بعد نعطوا var مثلا الريجسترومون نتاعنا باش نسميوه باش نسهلو أرواحنا دو بوان دو تيب élève. فوالا هذايا في الباسكال شنيا نعمل ساهل برشا ديفيني في عقلك شنو يطلب منك ليكزرسيس تك تك وتخدم على روحك. الوغ تيب ان رومارك صغيرة نتصور روحي قلتها قبيلة عندنا لي تيب كيما نقولو هنا عندنا التيب ان type 2 ou type N peuvent être soit prédéfinis en T réel booléen qui doit être défini par l'utilisateur. ينجم يكون تابلو معناتها حتى تنجم تعمل تيب اخر مثلا ديفيني في وسط معناتها تنجم تعمل انجسترومون في وسط انجسترومون عادي برشا معناتها ما يقلقش الجمله اللي معناها. باهي نتعداو تو ناخدو ابليكاسيون صغرونا فاسخو ترى قديم. هنا عندنا ابليكاسيون باش نعملو هنا باش نعملو ديكلاراسيون تاع لونجسترومون. باهي عندي اكزامبل الاول ناخذهم 3 اكزامبلات مع بعض باش نحل بلوك نوت وباش نكتب واللي فما حاجه يعمل لي remarque attends نرجع. يعني l'application on va proposer une structure de données à défendre pour chaque objet. Premièrement, chaque étudiant symphonie doit présenter les informations suivantes: numéro Tintel, nom, prénom, son chaîne de caractères, date de naissance, donc de type date, est-ce qu'il est féminin ou masculin, ou son discipline, et nom de l'établissement. Alors, bloc note. Alors, هني شنو قالنا chaque étudiant عملنا باسكال جوج سهلة. كل étudiant عنده السين نتاعو entier nom prénom date de naissance est-ce qu'il est masculin ou féminin. donc هنا باش نكون عندنا un entier chaîne de caractères ou chaîne de caractères أخرى pour la date de naissance, un caractère pour est-ce qu'il est féminin ou masculin وديسبلين une chaîne de caractères والétablissement زاد chaîne. كيما نقولوا قبيلة نعملو étudiant احنا باش نختارو اسم étudiant égal record قلنا سين دو بوان integer point virgule عندنا nom string prénom دو بوان string بعد عندنا date ناس دو بوان string ومن بعد كان باش نعملو سيزي نتاعها انت تولي تعمل كونديسيون باش معناتها اليوتيليزاتور يعمل سيزي كان نتاع الفورم جي موا واللاني نتاعو. الوغ دات ناس بعد عندنا دو بوان شهر خاطر شي خويا ام ولا هكا هو ديسبلين دو بوان string وال عندنا هنا مازال l'établissement étape liste سمون دو بوان string هكا هو and كملنا الاكزامبل الاول. معناتها كان فما اي نتصور ساهل على الاخر
نزيدو لي زيكزامبل أخرين باش نبينو معناتها نجمو كيفاش نفرقو بين الأسامي كذا كذا. هذا ليكزامبل الأول. دونك سجلهم عندي ولي يتحقق يقول لي نبعثهم له فما حتى مشكل. هذه الثانية. هنا شاك فواتور possède les informations suivantes. عندها matricule، عندها مارك، عندها موديل. دونك نرجعو سامحوني، عندنا كل فواتور عندها ان ماتريكول، كل فواتور عندها ماتريكول، عندها مارك، عندها ان موديل. اني نتاع الموديل باش يكون اونتي، الكيلومتر اللي مشاتو بيان سور باش يكون ان اونتي، والبري باش يكون ان ريال. بون غفران هذاك. قلت معناتها اونجسترون فيرست اونجسترومون فيه الحكايه، ما حبيتش ندخلها بعضها من الاول. ان شاء الله كان في السنه الجايه باش نعمل دي سيري مع بعضنا باش يكون فما تيب هكايا. عايشكم على المارك نتاعكم باش نتاعها عندي. عايشك. داكور ليه. هنا الفواتور نتاعنا باش نسميو اونجسترومون نتاعنا فواتور ايكال ريكورد. دونك اول حاجه الواحده هي الماتريكول نتاعها نسميوها مارك هكا باش ما نتقلوش على رواحنا. دو تيب شين هو string، خاطر شي احنا كيما نقولوا 132 تونس كذا كذا، ولا في الالمان يحط لك 01 يحط لك اف اف مثلا. دونك باش تكون كان شين دو كاركتير مارك زاد اون شين string سامحوني. الموديل كيف كيف مثلا اي كهرباء مثلا فورد عندها فيستا مثلا اكسترا اكسترا باش يكون بشين حتى مش تكون string ولا اخرى. الو اني نتاعها باش تكون بيان سور انتيجر. اني والكيلومتر باركورو باش يكون بالمية ألف كيلومتر. دونك باش يكون اونتي زادا. وفي الاخر البري دو فون تاعها نحطو ان ريال، ينجم يكون مليون وميتين مليون وكذا. دونك باش يكون ان ريال. عند نتاعنا فوالا كملنا الديكلاراسيون تاع ستركتور نتاع الفواتور نتاعنا. الوغ هنا ليكزومبل الثالث قالك شاك ميديكامون دون اون فارماسي دوا افوار لي انفورماسيون سيفونت. عندها ريفيرونس نتاعها دونك باش تكون شين دو كاركتير، نون كوميرسيال، دات دو فابريكاسيون اللي نجم نعملوها انجسترومون توس انجسترومون، الدوغي دونك باش تكون ان اونتي 15 جور قداش من نهار معناها عام عامين، والبري نتاعنا. دونك من الاول شنو نعملو ثم فقتوا بها الكل. دونك باش نعمل اكزامبل عليها، وكان معناتها فما بروبليم قولوا لي عليه. دونك شنو باش نعملو دات ف يقال ريكورد. وي مالك ولا مالك. هكاك تنجم من الاول تعمل ديفينيسيون تاع التاي نتاعك، ولا تنجم تعطي دي كونديسيون في الاخر ما ديباسي معناتها اللونغور نتاع الشين حاجه قداش هكاك. باهي إذا الفابريكاسيون هي ريكورد دونك باش تكون عندها جور يكون انتيجر، والموا يكون انتيجر زادا، والاني يكون انتيجر.
عند نتاعها، ومن بعد ندخلوا في ال احنا عندنا فارماسي. دونك نعملوا ميديكامون الكل. الكل معناتها الكل دواء فوالا. الكل دواء باش نعمل لي زانفورماسيون نتاعها الكل. دونك ميديكامون ريكور. دونك أول حاجة شنيا عندنا ريفيرونس. نعملو ريف لو بوان سترينغ نون كوميرسيال نون تاع الدواء نتاعنا سترينغ زادا كيف كيف. دات اف دو بوان. دونك كيش نعطيوها الدات فاب اللي حطيناها الفوق. دوغي انتيجر والبخي نتاعنا باش يكون ريال. فوالا هنا عملنا الاكزامبل نتاعنا ان شاء الله يكونوا معناتها واضحين وما جربتش فيهم. باش نحطهم عندي كان اي واحد حقهم دونك يقول لي عليهم. دونك اب ديابو كام. باهي هذا ما يخص الديكلاراسيون معناتها كيفاش نجمو نديكلاريو انسترومون في البروغرام تاعنا ولا في الالغوريثم تاعنا. باهي باش نتعداو على لي زوبيراسيون اللي يصيروا على معناتها شي نجمو نعملو بلونجسترومون. باهي اول حاجه باش نتعداو لها هو التابلو دونجسترومون. احنا في ليكزامبل اللي تعديناه قبيله معناتها كيف عملنا هذا بعد كيفاش نحطوهم مثلا باش نابليكيوهم على الايتيديون باش نمشي على الايتيديون واحد برك. دونك الاكتيفيتي الاخرى اللي عملناها كيف ليكول تحب تعمل جيستيون ايمين نتاع لي زيليف نتاعها هي مي دون سو كا il y a plusieurs élèves. عندنا ان élève ما نعرفوش قداش. دونك شي نعملو في هنا دونك pour ce cas il y a plusieurs élèves on peut utiliser les tableaux. معناها احنا قلنا التابلو ما يجب يتحط فيه كان تيب واحد. دونك احنا دونك لي شون تاعي نحبوا عليهم النون والبرينون اكسيتيرا اكسيتيرا نحطهم في الانجسترومون. معناتها الانجسترومون هو ولا تويكا تيب كيما اي تيب كيما اونتي كيما هو تيب. دونك نجمو نحطوهم الكل ليكا في التابلو بيسك التابلو فيه كان نوع واحد نتاع انفورماسيون. دونك نجمو نحطو فيه لي زانجسترومون تاعنا. Alors, dans ce cas, il y a plusieurs élèves. On peut utiliser les tableaux. Chacun des tableaux comporte un enregistrement. On appelle donc ce tableau un tableau d'enregistrement. نقدموا شوي example صغرون هنا. مثلا عندنا ان عندنا يعني هذه مثلا للإتيديون الأول مثلا اسمه علي لقبو بن سالم هاش السكن نتاعو والموين نتاعو مثلا كان زيدني. نتعداو للإتيديون الثاني اسمه فاطمة لقبها بن علي فيمينا والموين نتاعها مثلا 17 اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك باش نكسيديو مثلا للإليف نيميرو 2 مثلا احنا عندنا هنا باش نكسيديو هوني وين موجودة فاطمة سهلة برشا. دونك تي دو دو هي لونجسترومون وين موجودة فاطمة. بوان نو باش نافيشيو النيميرو نتاعها. بوان نو باش نافيشيو النو. دونك مثلا هنا عندنا النيميرو نتاعها 12 اسمها فاطمة. البرينوم نتاعها بن ام. ماشي ما نكمل نعملو فيه بون مثلا باش نحققو الموين. الموين نتاعها 14 داكور. شنو باش نعملو هنا. دونك هنا تي دو دو معناتها الكاز وين موجود لونجسترومون تاع الطفلة هذيا بوان نيو. دونك هنا باش نافيشيو النيو هنا باش يافيشي لنا 12. هنا مشينا بوانتين على تي دو دو بوان نون. دونك تي دو دو هي الشون وين موجود لي دوني نتاع الطفلة هذيا. دونك هنا بوانتينا على النون.
دونك هنا باش يرجع لنا فاطمة. هوني بوانتينا على نفس الشون، على نفس الكاس وين موجودة لي زانفورماسيون تاع الطفلة هادي و بوان موين. دونك هنا باش يفيشي لنا 14. فتكون هذه واضحة. سهلة ليك شوية، بون سهلة باش نتحققوها خاطر شي موجودة ديما. باهي نزيدو نقدمو ديكلاراسيون سهلة على الآخر. قبيلة عرفنا كيفاش نديكلاريو لونجسترومون نتاعنا. يسوفي تعطيه اسم لونجسترومون. هنا بلوز موا كتبناه الخدمة. دونك هنا فيش إيكال انجسترومون نيم اونتي نون شين البرينون شين. هنا ماسكولار فيمينين باش يكون كاركتير، والموين باش يكون ريال بالطبيعة. فان فيش. دونك هنا ديكلارينا الفيشة نتاع ليتيديون الفوقاني. دونك هنا ديكلارينا الفازات هذوما الكل، لكن النيم والنون والبرينون اسكو لي فيمينا ولا ماسكولا والموين نتاعو. بعد شو عملنا؟ ديكلارينا تابلو عادي على الاخر. تابلو حطينا فيه 50 كاس، نقولوا الكلاس فيه 50 تلميذ. تابلو 2.50 دو فيش. دونك هنا التابلو هذايا معبي باللونجسترومون هذايا. دونك كل كاس باش نحلوها هنا باش نلقاو فيها ان نيميرو، ان نون، ان برينون، الشين، الكاركتير اللي سكيلي ماسكينا ولا فيمينا والموين نتاعنا. هذا في تي دي ان تي في ديكلاراسيون دو نوفوتي. دونك نتعديو للتي دي او نحلو نلقاو سمينا الاوبجي نتاعنا او او ال، هو التيب نتاعو فيش. هنا ديكلارينا لونجسترومون نتاع ليليف تي. التي نتاعنا هو التابلو. دونك سي ان تابلو دو 50 انجسترومون ديليف. دونك هنا عندنا كلاس كامل صابينيه في وسط التابلو هذايا. نزيدو نقدمو هنا باش نشوفو شنو كيفاش نجمو نستعملو لي زونجسترومون تاعنا. معناتها كيفاش نمانيبيليو، كيفاش نستخرجو منهم معلومات، كيفاش نكتبو فيهم، كيفاش نعطيوهم اي حاجه معناتها باش معناتها باش نشوفو مع بعضنا كل شيء. Alors, نتعداو grand 4 l'utilisation des enregistrements. Rappel pour l'utilisation d'une variable simple. الفاريابل سامبل هي معناها اللي قريناها قبل واللي نستعملوها ديما، اللي نجمو نقراو شنو فيها ونكتبوا فيها، نافكتيو لها نعطيوها فالور ما غير ما ندخلو كلافي نعطيوه لها طول كيف بالنسبه للانغيسترومون راهو تيب عادي. دونك باش نستعملو كيما اي فاريابل، جوست شويه تكير شويه سانتاكس وامورنا مريقل. Donc, pour une variable simple, on peut faire les actions suivantes. Soit la lecture, avec lire, l'écriture, écrire, voilà, write to learn, ou l'affectation, نaffectيو لها valeur variable طف نaffectيو لها valeur نحبوا عليه أحسن. Alors, même chose pour un enregistrement. On peut faire la lecture, l'affectation, l'écriture. أما بطريقة معناتها أخرى، معناتها خاطر كيما نعرفوا انجسترومون في برشا فازات معناتها باش ناخذوا بالكعبة، أما معناتها مش أوترومون حكاية خايبة على الآخر، معناتها حكاية تحفونا باش تيقوا عليها. باهي، أول حاجة لكتور دان انجسترومون. كيفاش باش ندخلوا valeur le champ نتاع l'enregistrement. Alors, donc, plus l'enregistrement est composé par plusieurs champs. La lecture se fait champ par champ. كما كنت نحكي كل champ باش نعبيو فيه بالكعبة منجموش ناخدو نعملو ليغ مثلا إليف ونحطو فيه طف نعبيو النون والنيم طف بالطبيعة منجموش. باهي احنا الفوق ديكلارينا فيش انجسترومون وعطيناها سميناها او او ال. باهي برشا. دونك هنا الاو ال فيه نوم، فيه نون، فيه برينون، اسكو لي فيمينا او ماسكولين والا موين. دونك هنا مثلا احنا في بروبليم عندنا انجسترومون باش نعبيوه سهله برشا. ناخذو نعملو ليغ
اللي هو l'enregistrement نتاعنا .num مثلا ندخلو اللي نحبوا عليه احنا بعد لير كيما فاريابل عاديه معناتها باش تعمل مثلا رايت لين دوني لو نومبر دو كاز دان تابلو لير ان نفس الحكايه اخكو هنا الشون تاعنا لونجسترومون تاعنا باش نباركيوه شون باغ شون كل شون باش نعبيوه بالفالور نتاعو مثلا هنا في النيميرو باش نحطو نملو نعملو رايت لين دوني لو نون دو ليتيديون لير ال بوان نيو من بعد مثلا دوني رايت لين دوني لو موين دو ليتيديون لير ال بوان موين لا برشا معناها والا احنا في بلاصه معناتها نتصور هذا معناتها ان شاء الله يكون واضح للناس الكل مثلا هنا افيك او ال اون فا كيس كون فا فير هذايا عندنا تركيب جديده ما تعملش فور ولا اكسيتيرا ما مش كيما هكاكا افيك او ال فير اش معناها هذه في بلاصه ما نقعدوا نهار كل واحنا بلاصه ما نقعدوا كنا احنا لير او ال بوان نو او ال بوان نيوم بوان برينوم بوان هذه بوان موين ما نقعدوش نعاودوا في حتى نخدموا بلي فاريابل نورمال على الاخر نعملوا افيك او ال فير دونك افيك او ال هذه باش تعوض لنا هذه دونك نحطوا افيك نو نتاع الفاريابل نو نتاع لونجسترومون نتاعنا وندخلوا نعملوا لير نو لير نو لير برينو لير تكست لير موين فافيك سهلة برشا معناتها بلاصة ما نقعدو انجسترومون معناتها نحطو اسم انجسترومون بوان كذا ليش سهلة علينا الخدمة على الآخر بلاصة ما نقعدوش نعملو النون بوان حاجة في الباسكال تولي with L2 begin ريدالين نيوم ريدالين نون ريدالين برينون ريدالين موين اكسيتيرا دونك سهل علينا في بلاصة ما نقعدو ريدالين ال بوان نيوم ريدالين بوان حاجة باش سهل علينا الخدمة وفي ساعة نتعديوها دونك فاسفو لك الدنيا هذيا الوغ السنتكس نتاعنا بوغ لو باش نكتبو في وسط فاريابل في الاناليز بالطبيعة باش نحطولها بالإيكالا مثلا نوع تاع لونجسترومون مثلا هنا ال بوان نون سوا الدوني نتاعنا في الالغوريتم كيما فاريابل عادية كيما كنا نشوفو فوق ليغ مثلا النوم تاع لونجسترومون بوان شون نحبو نعبيوه باسكال بتاع ريدالين اسم لونجسترومون بوان شون نحبو عليه به بالنسبه للستركتور افيك فيغ فساتها كبيره شويه معناتها هنا عندنا السنتكس نتاعها في وسط الاناليز افيك نون تاع انجسترومون فيغ عندنا كيكو زاكسيون باش نعملوهم بعد نحطو فا ونيفو في الباسكال جوست باش نعوضها بالانجلي باش تولي ويز في انجسترومون دو بيجين اون صوب داكسيون في الاخر نحطو الاند نتاعنا به هنا كيفاش باش نفيشيو انجسترومون كيما اي فاريابل عاديه باش نفيشيو بالرايت لين ولا بالاكخير في الالغوريثم نتاعنا كيما كنا نشوفو قبيله نعملو كيما قبل نعملو ليغ باش نعبيو الفاريابل نتاعنا طبيعي كان نعملو اكخير اسم هنا دونك هنا اكرير النوم نتاع الواحد بوان نيو مثلا احنا في الوحدة هذيا في النيميرو حاطين كالتورز مثلا عشان اي نوم كنت باش تعملو باش تعملو اكرير ال بوان نيو باش يمشي لك النيميرو اللي محطوط فيه معناتها حاجة عادية معناتها ماهيش صعيبة نعرفوها الناس الكل avec EL faire écrire معناتها نحطو كيما نقولوا structure avec faire باش تعاودنا نقعدوا نحطوا اسم لونجسترومون جوست نحطوه من فوق ونكملوا على رواح في الباسكال with EL do begin ريتالين نيوم ريتالين نون ريتالين برينون نكملوهم كلها avec ريتالين كيما اي فاريابل عادية باهي l'affectation l'affectation كيما باش تاخذ فاريابل باش تافكتي لها فاريابل باش تافكتيها اي تيب معناتها اي كونتوني نتاعها معناها عادي ما on va faire qu'est-ce qu'on va faire ناخذ nom d'enregistrement point
الشون لو سوا الفالور اللي نحبوا نحطوه فيه. نفس الحكايه افيك معناتها في الستركتور افيك فير جوست نحطو افيك او ال qu'est-ce qu'on va faire هنا avec او ال faire normalement اني باش تكون هابطه اللوطه هنا النون رسوا برحومي والبرينون نتاعو مراد il est masculin le moyen نتاعو 15 25 enfin معناتها هنا باش نفكتورها طول ما غير السيزي او كلاسيك. باهي عندنا quelques remarques à noter. Alors, on peut aussi affecter un enregistrement E2 à un enregistrement E1. Si les deux de même type, c'est-à-dire معناتها اش معناتها هنا deux enregistrements de même type معناها عندهم نفس النمبر تاع لي شون نتاعهم وعندهم نفس معناتها كل شون كوريسبوندون للشون اللي مقابله عنده معناتها نفس الترتيب ونفس التيب نتاعو باش ما تنجمش تافكتي شين دو كاركتير العدد معناها لونتي ما تنجمش معناتها on peut écrire E1 reçoit E2 اش معناها هنا معناتها كل شون في وسط E1 باش ياخو المقابلو الكوريسبوندون نتاعو في الأو 2 مثلا عندنا دو enregistrements E1 O2 كيما هنا مثلا كيما عملنا هنا E1 reçoit E2 اش معناها معناتها E1.new خذات افكتت لها الفالور نتاع E2.new وال E1.non افكت لها E2.non وانت ماشي معناها. باهي هنا باش نعملو ابليكاسيون باش نخدموها على نخدمو البروغرام تاعها باسكال